السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غنشارك معكم هذه الجولة هذه اللي دخلت لواحد المحل اللي كيبيع الاثاث المنزليه، كيبيع الطلامط، التواب، جميع التواب ديال الطلامط ديال الخوامي، موديلات اللي هما جداد واشكال اللي خارجين دارجين دابا على الموضه وكيجيو زوينين، وصراحة عندهم ثمن مناسب. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير. بطبيعة الحال الا عجبكم الفيديو ديروا لايك للفيديو، اشتركوا في القناة الناس اللي باقيين ما اشتركوش في القناة، وفعلوا الجرس باش يبقى دائما يوصلكم الجديد ديالي. كيف ما كتشوفوا هنايا هادو هما التواب اللي خارجين دابا في الطلامط، كيجيو هاد البروكار هذا، هاد المبره اللي كتجي هكا مزوقه بالشعله وبالوريدات هكا في الوسط. كيحطوا التواب ديال الطلامط وكيحطوا لكم حتى الزربيات الشكل اللي بغيتو. هنايا كيف ما كتشوفوا هنا البروكار كيجي على هذا الشكل هذا، يعني هذا اللي كيكون شوية ثمن زايد فيه. كتخدموه كيف ما كتشوفوا هنا هذا الموديل ديال المخدة، كيجي البروكار غير في الوسط وفي الجناب كيجي عادي، الثوب عادي، المبره اولا القطيفه. وكيجي هاد المخاد هادو اللي كتجي بالمبره محفره، كيجيو فيها هاد الزواقات هادو، حتى هما هادو موديل زوين، موديل جديد، كيجي في الالوان ديالو. الصراحة فيها اللون، هاد اللون ال gris اللي مخلط مع البيج، كيجي فيه راقي راقي بزاف. هنا عنده واحد الموديل مخيط بهذا الشكل هذا، الصراحة عجبني وجا زوين. كتجي هاد اللون الاحمر حتى هو كيف ما كتشوفوا هنايا المبره مخلطه مع البروكار، كيجيو رائعين. هنا كيف ما كتشوفوا هذا اللون ال gris مع البيج حتى هو كيجي زوين. ودابا غادي ندوز معكم جهة الاثاث المنزلية. هنا الطوابل اللي كيجيو ديكورات زوينين، كيتحطوا هنايا هاد مزهريات في الاشكال، فيوزات. بصراحة عنده موديلات زوينين زوينين بزاف. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وشكرا على المتابعة.